السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في هاد لي بروشين مينوت. صافا كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ جيسبر كو تو الموند سو بورت بيان. دونك لقيتوني دابا غدا عندي دي رونديفو، انا بديت نرجع للور باسكو جو فيان نيتواي لا فواتور وقربوا لي لاشيز. قاعدين دابا هكا سي بيان. دونك جو ديزي اليوم اوني سامدي غنمشيو نديرو دي فيزيت دو بروبريتي. دونك جو سي بان كيعجبكم هاد لو جور دو فيديو اللي كنديكم معايا في النهار ديال الخدمه ديالي. سي با توجور فاسيل بور موا دو فيلمي، دائما داكشي كيكون جري عليك راك عارفين. المهم غنجرب نحاول اليوم نبارطاجي معكم كيلكو فيزيت. عندنا دو بيل بروبريتي ا فوار، دو تري بيل ميزون. مون ديو الطريق عامره، كيس كي سباس؟ اوكي الطريق عامره. Il y a un peu de trafic, mais j'ai du temps devant moi, j'ai prévu le coup. Donc عندي شويه الوقت قدامي. اليوم السبت، دابا الناس كيكونوا بزاف كياخذوا كونجي من فوندردي، كياخذوا كونجي فوندردي سامدي ديمانش وكيطلعوا لو نور. دونك كيكون عندهم دي شالي في لو نور. دونك كلشي كتلقى الطريق عامره كترطق باسكو جوستومون كلشي كياخذ داك لو كونجي ديالو. كيخرجوا من مونريال كيمشيو يرتاحوا ليهم في لا ناتور. الطريق غير باش ندخلوا لوطوروت كاين بزاف د لو ترافيك. يلا سيروا هنا دوزيام لوميير. والله ما نشدها ندوز من هنا. درتي راه كورسي. Je viens d'arriver à destination. Je vous montre la propriété de l'extérieur. الدار فريمون زوينه من برا. شوفوا كي داير الشكل ديالها، كيعجبني انا هاد لي كونتراست ديال الكحل، فريمون باينه غزاله، وحتى في التصاور زعما باين الداخل ديالها حتى هو زوين. دونك جو vais aller ouvrir en attendant que mes clients arrivent. Donc ça c'est l'entrée. Ici on a le salon, salle à manger, très bel espace. Ici on a le garde-robe, ça c'est l'accès au garage. Donc la salle d'eau, l'espace cuisine, donc qui donne sur la salle à manger ici et sur un deuxième salon ici. Donc c'est super intéressant. Ça reste que ça communique ensemble. Donc la cuisine جات هي le centre de la maison, le cœur de la maison. Donc عندكم هنايا la salle à manger comme ça et l'espace salon. وعندكم حتى من هاد الجهه un autre espace salon. Voilà. Et ça donne sur la terrasse. وهذا واحد الكريتير مع عند الكليون ديالي، ضروري خاصهم جوج الصالون في لو ميم ايطاج. دونك بيسين كروزي، terrasse هنايا très belle. Un autre espace dîner, cuisine, bonne dimension. كاينين لي رانجمون بزاف، بلاكارات كاينين بزاف. Un autre espace, garde-manger, très intéressant. هنايا غتكون هكا ديال السوسون. Alors الفوق كاين لي شومبر ولتحت غادي نشوفوا شنو كاين. مي جو جوست الي فوار واش وصلوا لي كليون ديالي بعدا. حتى من بعد نطلع مع الكليون ديالي وديك الساعه نقدر نشوف نفيلمي لكم الفوق ونفيلمي لكم التحت. فوالا الشومبر لي بيل avec un walk-in magnifique. Waouh, vraiment top avec جا وحدين اخرين عاوتاني تما كيديروا لا فيزيت. Voilà, on vient de terminer la première visite, ça s'est super bien passé.
écoutez, la maison est juste magnifique. Elle a filmé quand même pas mal de séquences. Je suis fière de moi. J'ai eu de la chance parce que منين وصلت كانوا les visiteurs اللي قبل منا يلاه سالاو ومي كليون كانوا باقي لهم واحد 5 minutes قبل ما يوصلوا. دونك دوكو جي بروفيتي باش فيلميت لكم او موان لو ريد شوسي ومن بعد خديت لكم دي سيكونس ديال ليتاج وديال لو سو سول. مي فريمون الدار زوينه غزاله، ça répond à leurs besoins. Donc on va aux deux autres visites ان شاء الله. جيسبر نقدر نفيلمي لكم. اي فوالا مي هذه فريمون زوينه. عرفتوا لو واكين واو كيحمق غزال غزال غزال. زعما ليسباس ديالو لي سوبر انتريسون. هي الدار كلها في الحقيقه عندها des espaces très intéressants. Donc vraiment on est content d'avoir vu celle-là. Là c'est sûr déjà منين حنا كنا كنديروا لي فيزيت جاو deux autres personnes كيديروا لي فيزيت en même temps. حنا كنا لتحت وحدين كانوا في الريد شوسي والاخرين كانوا في الاكستيريور. دونك كنا كندخل شي كيدخل شي كيخرج. المهم on va voir là غنمشيو لدوطخ فيزيت. يلا نتلاقاو من بعد. بون عندنا هنا الدخله. هذا البلاكار وهذا هو ليسباس الصالون. بلاتي نرجع للور باش نبينو لكم مزيان. Donc ici on a une porte sur le côté du stationnement. On retrouve ici l'espace salle à manger et cuisine. Et comme on peut le voir, la propriété a été complètement rénovée. الدار بدلو فيها كل شيء. هادشي كلشي كيبان لكم باقي جديد. Une cuisine d'une assez bonne dimension, très fonctionnelle, beaucoup d'espace de rangement, un beau comptoir. C'est du stratifié mais c'est de qualité. Vraiment زوينة وكل شيء اللي فيها جديد. Donc la salle de bain, une grande douche. Ici, on retrouve la première chambre à coucher. Ici, la deuxième chambre à coucher qui est très grande. Et ici, la troisième chambre à coucher. Donc, dans cette maison, il y a 3 chambres à coucher à l'étage. Voilà. Donc, ici, on a le sous-sol. On voit que tout est récent. Il y a encore les papiers bulles. Oh waouh! Regardez-moi le sous-sol. Magnifique. Très grand, très spacieux. Une salle de lavage. Regardez la salle de bain. Magnifique. De beaux matériaux. Très joli. Avec un lavabo double. Et une autre douche. Ici, on retrouve la 4e chambre à coucher. Donc, فيها 4 البيوتة، 3 الفوق وواحد هنا، وفيها حمام الفوق وحمام التحت. دونك هذه الدار الثالثة اللي غادي نشوفو. غزالة فريمون مانيفيك. شوفوا ليا هاد الدار شحال غزالة. لي ماتيريو ديالها زوينين فريمون دو كاليتي. والاركتيكتور ديالها غزاله. شوفوا لا اوتور ديال لي بلافون، فيها لي بوي دو لوميير فريمون ترو بيل. هنا لا شامبر برينسيبال عاطيه على لو واكين، واكين كبير، وعاطيه على لا سال دو بان فريمون توب. espace bureau. وهنايا لا troisième chambre. Bon, je viens de terminer
المهم je vous ai filmé ce que j'ai pu. Je me dirige vers la maison. Il reste 30 minutes قبل من والمارت يسد. Donc بغيت ندوز ليه دغيا parce que j'ai besoin de petits trucs تمايا. Donc je pense que je vais vous amener avec moi. Je vais voir. إلا ما غاديش نتعطل بزاف. بس قربت ليه اصلا قريب ليا ما بعيدش. يلا نديكم الوالمارت معايا دوزو معايا هذا النهار. Alors en fait je suis venue pour ça, donc c'est des tampons de coton organique. Donc Hado sont organiques. Habituellement je prenais du Tampax, j'achetais le paquet au Costco, mais depuis quelques temps j'ai commencé à me diriger un petit peu plus vers le organique. عندكم le format régulier وعندكم اللي كيكون ميكس كيكون مخلط فيه بحال هكا. لاحظيت دابا دو كيكون هذا régulier et super. Donc les super c'est parfait pour les premières journées. النهار الاول النهار الثاني كيكون plus intense, donc كتستعملوا le super. وعاد عندكم régulier, donc j'ai pris un مخلط super et régulier وخديت واحد غير régulier. Voilà, normalement كناخذهم ب $10. لا ديري ليهم 2 pour $16. كاينه حتى هاد لا مارك جو لي جامي اسيي حتى هي جو بونس لا بروميير فوا كو لا فوا انايا هاد لا مارك بعدا هنا الميم برينسيپ كو هادي انا جربتها بي لي تري بيان لي افيكاس. Donc c'est pour ça que je la recommande. Heidi je l'ai jamais essayé. Peut-être je pourrais la tester. Had la gamme, elle est bien pour les gens qui ont les cheveux bouclés. كناخدها ليارا عندها les cheveux fins ou bouclés. Donc هاد la gamme زوينه عجباتها. هي اللي كانت ورتها ليا شافتها في انستغرام ورتها ليا وخديتها لها وعجباتها. كاين هاد لا كريم pour définir les boucles ديالها. كاين هذا كيعجبني le spray bouclant. Donc هذا c'est un spray كديروه في الشعر وكيعطيكم des belles boucles sans frisottis وكيعطيكم un petit peu de volume. زوين. هذا زوين نوري ديمالي ريبار لي شوفو. هذا كيعاون باش يديمالي لي شوفو. كاين سبراي هذا نو سي با لي بوكل سون فريزوتي. كاين واحد اخر كنت خديتو ليها ريفيتاليزون. هذا زوين c'est un revitalisant démêlant sans rinçage. هذا زوين. هاي البطايه ديالو كيفاش دايره. دونك هذا ناخذ الاولى باسكو مابقاش عندها. جابوا لا مارك نيكس في والمارت. نورمالمون كنت كنلقاها غير في جون كوتو ولا جو بونس فارما بري بيتيتر, مي سي لا بروميير فوا كنلقاها هنايا في والمارت. دونك جو بونس سي نوفوتي هنايا. هذا سي لو كرايون اللي كيعجبني بزاف ديال نيكس. هذا لو كرايون ميكرو بور لي سورسيل. Il est super, la pointe ديالو elle est extra fine, donc كتقدروا ترسموا هكايا الحجبان ديالكم مزيان. ديجا عندي كاين هذا وكاين اللي لا ديكوفيرت اللي درت هي ديال شيئين ديال شيغلام. حتى هما لو كرايون عندهم واحد بحال ديال نيكس تماما بحال ديال نيكس لا ميم كاليتي. لا كولور اللي مانيفيك ورخيص. دونك كناخذو من شيئين, مي سينو هذا كناخذ انا لا تانت اكسبريسو. فوالا باسكو برونيت فيها ان بتي سوطون روجاتر والشوكولا حتى هو كيجي بال, مي اكسبريسو كتجيني هي هذيك ما فيهاش داك لو سوطون روجاتر. لا مارك ويت ان وايلد عندكم هاد لي ميني باليت كي سون ترو بيل. زعما الناس اللي ما كيديروش مكياج بزاف وباغيين جوست اون بيتيت باليت سامبا, هادو فريمون سون سوبر انتريسون. ريغاردي هادي شحال زوينه. شوفوا لي كولور اللي فيها شحال زوينين غزالين. فريمون تري بيل. عندكم فريمون بليزيور كولوري. La qualité ديالهم elle est pas mal du tout. وديري لهم $4.27. donc franchement c'est un bon achat. Le fond de teint ديالهم حتى هو il est très bon. زوين. il a une belle couvrance, un beau fini و le prix ديالو 8.47. ça vaut la peine. les highlighters ديالهم حتى هما كيعجبوني بزاف. هذا precious petal عندي غزال des petits formats de produits cosmétiques بحال هنايا عندنا le elf mais en petit format. هذا فيه 28 ملم. دايرين هنايا Thayers. هذا c'est un tonifiant, il est super. هذا دايرين aussi regardez bio oil en petit format à 6.97. دايرين هنايا لو سيروم داسيد هيالورونيك ديال لوريال. هذا il est très bon. هذا 15 ملل دايرين ليه $20, mais je pense le grand format ما عرفت كيكون بشحال واقيلا $30. donc c'est pratique. هنا دايرين لا كريم hydratante, c'est super intéressant. شوفوا هاد لي بيل دايرين لهم $15. كنت خديت واحد بحال هذا من عند شيئين. ريغاردي هذا زوين فريمون زوينين غزالين. كاين هاد لا كولور, كاين هاد لا كولور, كاين في لو غري, كاين اوني اوسي, كاين هكا في لو نوار. زوينين والله لا زوينين. شوفوا هاد لو فيغ انا كيحمقني هاد لو فيغ زوين حتى هو.
زويون حتى هو فريمون غزال. بيتيتر ناخد شي وحيد، عجبني هاد لو كري حتى هو زويون. شوفوا بيتيتر ناخد شي واحد. يلا ساليت من والمارت. عرفتي الدنيا كانت عامره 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 ما تصوروش. راك عارفين السبت اون بلوس دي لي ديرنيير مينوت قبل ما يسدوا، دونك دوكو فريمون الدنيا عامره. ولاحظت بانني ما بقيتش كنسوبورتي الدنيا عامره بزاف. ما كنتش كنقدر نبقى هكا في لي غروند سورفاس وتكون الدنيا عامره كتجيني الدوخه. ودابا ما نقولش لكم الدنيا مطرطقه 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 و خدا ليه بلاصتو. حشومه والله حتى حشومه بلا حشمه زعما داز خدا ليه بلاصتو. السيد كيتسنى، هاد الاحمر كيتسنى وهذا جا خدا ليه بلاصتو. والله الا حشومه. كاين الناس بعد ما كيحشموش والله العظيم. لو ترافيك دو ويكاند. المهم جي با اشتي غران شوز باسكو في الحقيقه كنت مشيت غير على هادوك لي طومبون. دونك جو سي با je suis encore en train d'hésiter واش نبارطاجي معكم هاد اللقطه و با باسكو بون تعرفوا حنا عندنا داكشي عيب زعما مي سي با عيب سي تو افي ناتوريل. المهم مشيت اسونسيالمون غير باش ناخذ هادوك لي طومبون اورغانيك. كما قلت لكم نورمالمون كنت كناخذ تامباكس، كناخذ البواطه من كوسكو باسكو سيتي فريمون افونتاجeux. لو بري تي انتريسون بور لا كونتيتي. مي دوبوي دابا جو ديري واحد 5-6 موا جي كومونسي يوتيليزي هادو اورغانيك وكنلقاهم غير في والمارت. جو سي با واش كيتباعوا في بلاصه اخرى مي المهم انا شفتهم في والمارت ومن تمايا قلت بون جو في تيستي فوار est-ce qu'ils sont absorbants, est-ce qu'ils sont efficaces. Puis franchement il y a aucune différence entre eux et les Tampax. La seule différence bien sûr qui est bénéfique il y a le fait que ça soit organique. Donc c'est quand même assez important de faire attention à ce qu'on utilise comme produit hygiénique. Donc voilà, c'est pour ça que j'ai switché pour ça. Ça fait comme je dis 5-6 mois à peu près maintenant. Donc ندخل دابا للدار ما كرهتش واحد القهيوه فعلا تاكله فينا. شعري خاصني نصيبو عباد الله وحيره ما عرفتش شنو ندير. واش نخليه هكايا ونقطع؟ دابا شنو باغا ندير؟ ما عارفاش شنو باغا ندير. مش شنو اللي كيدوز ليا زعما في راسي. اما غنخليه هكا في كولور ناتوريل ونقطع تقريبا هاد لا لونغور هادي نحيدها ونصبغ في كولور ناتوريل. اما نقطع وندير ان ريفريشيسمون ديال لو بلون مي غير غير ان بتي بالياج وندير لو فيس فريم ذاتس ات. مي باقا حيره وما عرفتش ندير داكشي علاش مخليه دابا هكا. ودون بيغ دي كا دون بيغ دي كا ما غندير والو. الحاجه الوحيده اللي غندير هي غنتونيفي لا كولور ديالي باسكو ما بقاش فيها لا كولور نهائيا. لو تونر اي بارتي depuis longtemps. انا عجبني والله الا عجبني هكا لي راسي سا مونبيت با دو تو سا مديرونج با. جو سي كاينين شي ناس ما كيعجبهمش يخليو لا بوز ديالهم مي انا كتعجبني باسكو لا فاصون كيفاش كندير لا تكنيك دو بالاياج واخا هكا كاينه سا باس زعما ما جايش معايا انا على حسبي انا على حسب لو غو ديالي. مي فوالا ما سينو نتوما شنو تنصحوني؟ يلا عطوني لي زافي ديالكم نتوما شوفوا شنو رايكم في هذه القضيه وشنو يبان لكم ندير. دونك المهم دابا قررت نوصل للدار اون فا سو retrouver à la maison ان شاء الله. داكوغ نعيط على الحبيب القلب نقول ليه وجدي قهوه فاعله تاركه. يلا نعيط عليه. نوفو الشا. الو مشى اللي يقولوا له كيتي. يلا سي كي ce chat? Tu connais? C'est qui? C'est qui? Il est smart Léolo, il sait que je parle de lui. Hein? Dis-lui de venir. Dis-lui de venir Léolo, dis-lui. Dis-lui viens, tu peux venir. Je fais une glissette. Et alors, c'est qui? Bon, moi, comme vite ce que j'ai pris, comme je vous ai dit, ma khadit grand chose. Voilà. Donc, khadit des graines de maïs.
كينفعونا. هادو ناقصين ما حاطينش الملحه بزاف. خديت لي صوص هادو دونك خديت هادي بولي او بير فريمون كتجي زوينه كنصايبو كيجي بنين فريمون على الانديان. وخديت لا صوص تيرياكي حتى هي كندير بها لي ماريناد لي صوتي ازياتيك. خديت هاد لي فيرني اللي عجبوني دونك خديت هاد لا كولور كي تري اوتونال. شنو لو نون د لا كولور؟ هادي كولور غيزان تري اوتونال عجباتني. وهادو فريمون سون ترو جولي. كاينه هاد لا بتيت كولور وفيها قالك زعما فيها الريحه ديال الهيمالايا سولت بحال لودور ديال لو سيل دو الهيمالايا. وهادي دوفيني كوا كي لودور قالك لودور ديال الكوفي. دونك دابا نحلهم ونشم واش بصح نيت فيهم شي ريحه ولا لا. مي زوينين عجبوني صافي. هذا زوين بور لوطون هو وهذا زوينين بور لوطون. خديت لو انتي سيرم ديال الف لو كامو كونسيلر هيدراتون إلي جينيال توبيسيم فرانشمون. انتي سيرم دروغستور سي ذا بيست. Il y a lui, il y a aussi CoverGirl aussi qui est bon, qui est très bien. Et il y a L'Oréal, mais هذا le elf surtout le hydratant il est franchement génial. واعر هذا. خديت couleur pêche claire. sinon في la version originale كناخد medium beige وفي la version hydratante كناخد اما pêche claire اما beige clair. خديت هاد لو ريفيتاليزون ديميلون بور يارا. هاد لا مارك فريمون زوينه بور لي جون كي اون لي شوفو كيرلي. دونك ديجا عندها جو بونس لو جيل عندها لو ريفيتاليزون وعندها دابا هذا لو ديميلون تقاد ليها. دونك خديت لها منه واحد. خديت هاد لو سوتيف 100% ماشي 100% كوتون 95% كوتون و 5% سباندكس وفريمون زوين هكا بور لا ميزون ولا تلبسو هكا تحت تي شيرت كيجي سوبر كونفو. وفريمون كان رخيص جو بونس كان $13 ولا $15 مي فريمون زوين. شوفوا هاد لا مارك فريمون زوينه. وما نكذبش عليكم سوفون كنطيح في دي موديل سوبر ديال هادو لي سوتيان عند والمارت فريمون كي parmi لي سوتيان اللي كيجيوني مزيانين اللي كيديروا ليا لو سوبور لو سوتيان اللي كنلقى فيهم الراحه وفريمون زوينين كنلقاهم سوفون عند والمارت. il faut pas sous-estimer les soutiens-gorge ديال والمارت. عندكم لي وندر برا هما ils sont توبيسيم فريمون واعرين. كاينه هاد بيست فورم حتى هي عندي منها كلكوزون وفريمون زوينين والكاليتي ديالهم مزيانه. دونك كنت بغيت ناخذ حتى في لو باش ساعه ما كانش لا طاي ديالي مي سينو فوالا. بيان سور خديت كما قلت لكم هادو هضرت لكم ديجا عليهم اورغانيك توب. خديت سميتها جلبانه وخديت هاد لو بويون دو بولي ديال كامبل pour faire des petites soupes هكا سي براتيك و سي تو. هادشي اللي خديت. نو هادو خديت هادو فينالمون. خديت هاد لو بول خديتو في لو غري فريمون عجبني. وليت نحلو لكم هنا فوالا كيفاش كيجي. عجبني فريمون عجبني زوين. وانتوب ديالو رطيب ماشي حرش. كانوا دايرين ليه $15 كانوا بقاو شي 3 ولا 4 في هذا لو موديل في هذا لا كولور اون فيت. سينو كان عندكم لو كامل كان عندكم لوطر كولور اللي وريتكم في لا فيديو مي كنت تما. كان عندكم اوسي اوني في لو نوار في لو فير و جو بونس في لو غري وما بقيتش عاقله. كنت غناخذ حتى لو فير مي في لو فير باسكو عندي واحد اخر بحالو سيميلار كيشبه ليه دونك سي بور سا كو جو لي با بري مي سينو هذا فريمون عجبني زوين. ويا خديت لها هاد لا شوميز كيعجبوها هاد لو جور دو شوميز بحال هكا كاروتي. عندها ديجا في لو نوار عندها في لو بيج لو بلو المهم عندها با مال دو كولور. كناخذ ليها نورمالمون كتاخذهم من اوربان بلانيت. لقيت هادي عند والمارت وعجبني التوب ديالها فريمون رطيب وخفيف وزويون. دونك خديتها ليها اوفر سايز جات بحال هكايا فريمون زوينه. دونك سي تو هادو اللي خديت في الوالمارت. جي با بري بلوس كو سا باسكو فريمون ضغط الدنيا كانت عامره جاتني الدوخه دونك جو فولي جوست سورتير. ديجا اللي خديت هادشي راه لاباس. دونك لا جو في بروندر مون كافي اي اون فا سورتير. ندي هكا القهوه ديالي غادي نخرجوا عندنا واحد لا بتيت كوميسيون فيغ دونك غنمشيو هكايا. دونك سالينا داك الشغل اللي بغينا نديرو وجينا لا بواسونري ريان. بغيت ندخل زعما نفيلمي لكم ولكن عرفتي جو فيل با ترو بيان. دونك اشرف مشى دو فاصون داكشي اللي غنكومونديو راه غادي نوريكم. دونك ها هي لا بواسونري فين كتب لكم. دونك فوالا جينا لا بواسونري ريان اللي كاينه سور بيلونجي. دونك بغيت ندخل زعما نفيلمي لكم ولكن وحق الله الا عييت جو سوي فاتيغي جو سوي كروفي. نهار داز كوميم طويل
ما بين الخدمه وما بين مشيت لوالمارت، ودابا مشينا قضينا واحد الغرض اللي تا هو تمشينا فيه. دونك جو سوي كروفي. المهم داكشي اللي غياخد اشرف. ملي نوصلوا للدار غنوريكم شنو كناخذوا. اون جينيرال كناخذوا الميرنا، كناخذوا لي كالامار الدراري كيبغيوهم، كناخذوا الباسان، وكناخذوا لي كروفيت، ودي فوا كناخذوا لي بوم دو تير. دونك جو سي با واش غياخذهم ولا لا. المهم بو امبورط شنو غادي ناخذوا راه غنوريكم. مي كيكون عنده الحوت زوين، الحوت ديالو فريمون زوين وبنين، وطيب كيكون طايب مزيان، ولي زيبيس ديالو زوينين. دونك تري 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 بون. ودائما كيكون عامر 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 عامر. ولا اون بليس كيسد بكري، ما بقاش كيسد. في الاول كنا كنجيو بعض المرات حتى ل9 ل10 كنلقاوه مازال حل. مي دوبي كالكو طون ما بقاش، ولينا هذيك 7 صافي كتلقايه سد ولا عمر. دونك مشى اشرف دوز لا كوموند. دونك المهم سي كيكون عنده البواسون فري، كتختاروا لي بواسون اللي بغيتو كيطيبوا لكم سور بلاص وكتديو معاكم، ولا كتجلسوا تاكلوا. دابا جو سي با واش حلوا لي سالا مونجي هوايا في لي زوت ريستورون، راه حلوا لي سالا مونجي. مي جو سي با واش هنا حل لا سالا مونجي ولا حلوا لا سالا مونجي هنايا. نو ما كاين حتى حد ياك. نو سي سا ما حلوش لا سالا مونجي. دونك تو برون بور امبورتي وكدير دارك وكتجلس وكتبنن. داكشي عنده مزيان. وي صافا. خديت البطاطا، خديتي البطاطا الكالامار، كالمار الباسا، الباسا، الميرنا والكروفيت. والكروفيت. هادشي اللي قلت لهم تاعنا. هادشي اللي قلت لهم. قلت لهم غادي ياخذ هذا وهذا وهذا. سي سكون برون هابيتويلمون باسكو لي زونفون كيعجبهم حتى هما وداكشي. دونك اون جينيرال سا برون شحال الوقت باش شحال قال لك؟ ربع ساعة 15 مينوت، واحد ربع ساعه وكلشي غادي يكون واجد. دونك جو vous montrerai ça une fois arrivé à la maison. Donc voilà ce qu'on a pris. عندنا هنايا الكالمار avec des filets de bassin مخلطين في هنايا. خدينا هنا لي كروفيت الاي زوينين بنان. هنايا خدينا الميرنا فوالا. اي خدينا دي باتات بحال هكا، دي باتات او فور، وكيجيو معاهم لي صوص ديالهم. ما عطاتش لا صوص بلونش. انت اللي ما خديتيهاش. اوكي دونك فوالا سا سرا سا العشيوه ديال اليوم. انا داير الغدا حنا باقي صدنا العشاء. هذا يلا هذا باقي غيتغدى مع الباسان. هادو طروفه ديال الباسان، هادو لي كالامار كيطيبوهم مزيانين بيان كوي بون كريسون. وهنايا عندنا الميرنا. الحمد لله تعشينا. واخا قال لك اشرف هذاك ماشي عشاء، هذاك غير غدا. الا ما تغداوش واخا ياكلوا معطلين يقول لك لا هذا غير غدا، خاصو مازال داك لو 3 غوبا د لا جورني. مي نو كلينا شبعنا الحمد لله، ما كاين فين نزيدو. دونك لا فوالا العفريت. السلام عليكم. سير بحالاتك. تا بريباريتي شوز خويا لي. ما سي سا سير براسك. دونك فوالا انا بدلت لحقاش غنمشيو لاغينا عفريت. قلت لكم سا كلينا تعشينا شبعنا مزيان. دونك بدلت كسوتي وحيت حتى الضفيرات باش نعاودهم، وغادي نجرب هادوك. مي حليتهم وشميتهم ما كاينه لا ريحه القهوه لا ريحه الهيمالايا لا ريحه والو، كاين حتى شي ريحه، كاين غير ريحه الفيرني. المهم د فاصون سي غادي نبدل الضفار ديالي وغنعاود نصيبهم وندير هذوك لي كولور. وشنو بغيت نقول لكم عاوتاني والله ما عقلت. المهم انا قلت لكم سي بدلت لبست هادي باسكو غادي نمشيو للماتش ديال رايان، وفي لاغينا كتكون شويه الدنيا بارده. دونك داكشي علاش لبست هاد الكسيوه كتكون مدفيه هكايا شويه، ونيت انايا شويه فاتيغي، نيت خاصني غير شي حاجه باش نتخشى. المهم نخليكم على خير. نتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم. ما تنساوش قبل ما تمشيو ديروا لي ان لايك، تخليو لي لي كومونتير زوينين ديالكم، وان شاء الله نتلاقاو في لا بروشين فيديو. ديسي لا prenez bien soin de vous et à très bientôt. Bye.